الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور اليوم أهل العالم أجمع سواء كانوا كفارا أم مسلمون سواء كانوا عربا أم أجانب سواء كانوا من البيض أو السود سواء كانوا أغنياء أم فقراء سواء كانوا مواطنين أو قرويين رجالا ونساء كلهم من الألف إلى الياء قصدا أو بلا قصد يعيشون حياتهم تحت 5 أنواع من أنظمة الحياة. الأول نظام حياة الحيوان، الثاني نظام حياة العقلاني، الثالث نظام الحياة الإيماني، الرابع نظام الحياة الخيرية، الخامس نظام الحياة الأحادي. دعونا نرى في أي نظام نعيش حياتنا. الأول نظام الحياة الحيواني. العيش كالحيوان. للحيوان 4 مطالب ضخمة للحياة: الطعام والشراب والنوم وإشباع الرغبات الجنسية. كل حيوان يلبي هذه المتطلبات ال4 وهم غير ملزمين بأي لائحة خارجية في الوفاء بها. بدلا عن ذلك فهي ملزمة بالتنظيم الداخلي، يفعل ما يأتي إلى قلبه. الأشخاص الذين يعيشون حياتهم في ظل نظام الحياة هذا يفعلون أيضا نفس الأشياء ال4 ولا يتبعون أي قواعد خارجية، لكنهم يفعلون ما يأتي إلى قلوبهم: حلال، حرام، مباح، غير مباح، لا يوجد. هذا النظام لديه ملايين المتتابعين، وهذه أسوأ طريقة للعيش.